ورق الجوافة له فوائد مذهلة في علاج السعال. يحتوي على مركبات طبيعية تساعد في تهدئة التهاب الحلق وتخفيف السعال الجاف. شرب مغلي ورق الجوافة يمكن أن يساهم في طرد البلغم مما يسهل التنفس، كما أن له خصائص مضادة للبكتيريا مما يساعد في محاربة العدوى. إذا كنت تعاني من السعال، جرب إضافة بعض العسل إلى مغلي ورق الجوافة لتحسين الطعم وزيادة الفائدة. تجربة بسيطة لكنها فعالة.